كوري. هالة عبد الله: ما سبب صفير في الصدر، وجع الصدر مع الكحة؟ صفير، وجع وسعال، هذا ربو يا هالة. والعلاج ربو تحسسي، ممكن تحسس من شيء معين، غبار المنزل، فيه حشرات صغيرة، غبار طالع الأشجار، الحشائش، أو ممكن ارتكاز من روائح، معصور، صوابين، ريحة الطبخ، البرد. إذن هو ربو غالبا ربو ارتكاسي تحسسي. وعلاجه هو تاخذي البخاخات اللي فيها موسع قصبات وفيها كورتيزون، واستعماله حسب، يعني ممكن يجي بنوب، ممكن يجي نوب خفيفة قليلة، تستخدم بخاخ عند اللزوم. إذا بيجيكي مثلا مرة بالشهر أو مرتين بالشهر، هذا ممكن يعتبر خفيف، تستعملي بخاخ عند اللزوم. وإذا بيجي يستمر معك، بيجي بالأسبوع مرة مرتين أو كل يوم، هذا بدها تستمري على البخاخ بشكل دائم لمدة 3 شهور، وكل 3 شهور تعملوا تقييم للحالة يعني. وممكن يجي بنوب نوب شديدة حادة، تضطري تاخدي بخاخ ولمدة تقريبا 6 أسابيع مع جرعة كورتيزون عالية، وبعدين تخفف الكمية وتستمري بالبخاخ تقريبا لمدة شهر أو 6 أسابيع، يعني حسب طبعا حسب شدة الحالة. هذا سبب صفير، هو ربو يعني.